بعد دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل فقال أي عمي قل لا إله إلا الله كلمة نحاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب. فلم يزالا يكلماه حتى قال آخر شيء كلمهم به على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا أستغفرن لك ما لم أنهى عنك. فنزلت ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا لي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزلت إنك لا تهدي من أحببت. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن نبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه فقال لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة فيجعل في زحزاح من نار تبلغ كعبه يغلي منه دماغه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن أبي حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم والدراوردي عن يزيد بهذا وقال تغلي منه أم دماغه. باب حديث الإسراء وقول الله تعالى سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن بكير عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لما كذبني قريش قمت في الحجر فدل الله لبيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. باب المعراج. وبه قال حدثنا غتبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن سعصاة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به بينما أنا في الحديم وربما قال في الحجر مزفجيا إذا ثانيات فقد قال وسمعته يقول فشق ما بين هذه إلى هذه فقلت للجارود وهو إلى جنبي ما يعني به قال من صغرة نحري إلى شهرته. وسمعته يقول من قصري إلى شهرته فاستخرج قلبي ثم أوتيت بتفت من ذهب مملوءة إيمانا فقتل قلبي ثم حشي ثم أعيد ثم أوتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار يبيض. فقال له الجارود هو البراق يا أبا حمزة قال أنس نعم يسعو فتوه عند أصابر به فحملت عليه فانطلق بي جبريل حتى أتى السماء الدنيا فاستفتح فقيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فاليوم المجيء جاء ففتح فلما قلت فقال هذا فسلم عليه فسلمت عليه فرد السلام ثم قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن مات قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فاليوم المجيء جاء ففتح فلما قلت إذا يحيى وعيسى وهو ابن الخالد قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما فسلمت فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد به إلى السماء الثالثة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن مات قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فاليوم المجيء جاء به ففتح فلما خلصت إذا يوسف قال هذا يوسف فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد بي حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن مات قال محمد إليه قال نعم مرحبا به فاليوم المجيء جاء ففتح فلما خلصت إلى إدريس قال هذا إدريس فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد بي حتى أتى السماء الخامسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن مات قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فاليوم المجيء جاء فلما خلصت فإذا هارون قال هذا هارون فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي